السلام عليكم وصحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله، تصوموا بالصحة والهنا. كما راكم تشوفوا كل جمعة نخرجوا، ما نعياوش حتى تخرج العصابة هذه ان شاء الله. Normalement يفهموا الشعب خلاص اختار واختار وخلاص وعياو منهم، ورانا نخرجوا على جال ولادنا ان شاء الله والاحفاد تاعنا. لازم خلاص يا زوج الباءات اللي قعدتوا، ان شاء الله تفهموا هذا الشعب اللي كل جمعه يخرج، malgré رمضان، malgré الشتاء، malgré واش يكون، نخرجوا. عيينا عيينا، احشموا شوية احشموا شوية ان شاء الله ونخرجوا. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. رانا درنا الحاف ورفدنا العلامات وخرجنا الحاف تاع جدودنا وتاع يماواتنا وجداواتنا باش نوروا هذا الرمز تاع الجزائر، يعني الجزائر هي اللي تكون يعني ان شاء الله مستقلة وحره ان شاء الله في بلادنا يا رب العالمين، امين رب العالمين، وان شاء الله ربي ينصرنا. رانا اليوم يعني شفنا واش صرانا الصباح، اعتقالات والامن ما خلاش الاخوان اللي جاو كل الولايات باش يوقفوا هنا سلميين، وزادوا اليوم عطاو لهم درس في النضال السلمي وقعدوا سلميين حتى الثلاثة، وين شفنا بالامام الامن لا تغلبنا عليه، الشعب هذا تغلب عليه، ما parce que هاد la place هادي symbolique pour la révolution هادية، pour الحراك، وان شاء الله نلحقوا مبتغانا. مبتغانا هي دولة القانون، دولة المؤسسات، وهاد العصابة لازم تروح، لازم تروح. هاد الشعب قال لهم روحوا كاع، تنحاو كاع، وحنا ان شاء الله كعائلات المخطوفين نلحقوا مبتغانا لمعرفة الحقيقة والعدالة عن ذوينا الذين اختطفنا من طرف هاد العصابة طرطاق والتوفيق ونصار. ان شاء الله حنا نستناو في نصار وقتاش يديوه les crimes contre l'humanité، وين نحكموا عليه crimes contre l'humanité ان شاء الله. ما كانش انتخابات يا العصابات، ما كانش انتخابات يا العصابات، ما كانش انتخابات يا العصابات، ما كانش انتخابات يا العصابات. قناة العار شروق نهار، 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 قناة العار شروق نهار. يا شياتي يا الصحافة، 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 يا شياتي. طلب une transition، يعني مرحلة انتقالية، يعني une instance présidentielle، ولا كيما يقولوا بالعربية هيئة رئاسية تتكون من ناس نضاف هما يشرفون على المرحلة الانتقالية ويعينوا هما الحكومة ويشرفوا على انتخابات. Élection transparente. السلام عليكم، صحة رمضانكم. باش نعرف نفسي أولا، فاروق بوديسة، بطل الجزائر عدة مرات، بطل إفريقيا 3 مرات، بطل العالم ونائب بطل العالم. خرجت الحراك هدايا، كنا نتفاهموا أني chaque جمعة نخرج لهنايا باش سميتو الحراك الرياضي، لاخاطش الرياضيين كاع مساكتين، واحد ما يديفوندي على sport ديالو. انا خرجت لاخاطش شغل حققت انجازات حياتي كاع، انا كرس حياتي كاع كرست على جال الرياضة. خرجت باش ندافع على حقوقي، ماشي غير على حقي، خرجت باش نهضر ثاني كاع على قطاع الرياضة بصفة عامة، نهضر لاخاطش على الفساد في القطاع الرياضي في الجزائر. الرياضيين يروحوا يشرفوا البلاد ويرفعوا العلم تاع الوطن خارج الوطن، كي تجي لهنا حنا نشرفوا البلاد نرفعوا العلم، كي تجي لهنا ما نقولوش الجزائر ما شرفتنيش، كون ما شرفتنيش الجزائر ما رفدتش العلم ديالها. العصابة هذه اللي ما شرفتناش يا فاهم، لازم تروح bien sûr يخدموا بينا يا اخو. انا حياتي كاع شوف هذا كاع تعب حياتي، هذا كاع تعبت يا اخو، كرست حياتي كاع، ومن بعد يجيو عباد ما داروا والو فاهم، يكرموهم يعطوا لهم الاخر. المواهب في الجزائر كاع يتربي يا اخو اللي تحتها. انا كي سميتها مقبره المواهب، جميع واحد عنده موهبة في الجزائر يحفر لها ويدفنها يا روماكي يا اخو. حنا نتفاهموا كاع الجزائريين، كل واحد يديفوندي على القطاع ديالو، كيما طبيب خرج يدافع على القطاع الصحي، كيما المعلم خرج يدافع على القطاع التعليمي، كيما كاع حنا خرجنا على القطاع الرياضي باش ندافعوا عليه يا اخو. واش حبيت نقول لك يا اخو، ان شاء الله يشوفوا لينا يا اخو، ان شاء الله تروح هذه العصابة. واش داروا يا اخو؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا شغل. قايد صالح dégage dégage dégage، قايد صالح dégage. Donc malgré رمضان نقولوا لكم باللي اخرجوا كامل ومازال نزيدوا نخرجوا. Donc c'est pour dire النظام هذا باللي خلاص on n'en peut plus. قلنا لكم روحوا، يعني روحوا بالملاحه، و راكو طولتوا علينا بصح معليش حنايا on a la volonté ونصبروا ثاني، لازم نصبروا ونقعدوا نخرجوا chaque vendredi حتى نلحقوا le but تاعنا اللي هو تروح كامل العصابة ويروح كاع النظام فاسد ان شاء الله. جزائر حرة ديمقراطية، جزائر حرة ديمقراطية، جزائر حرة ديمقراطية، جزائر حرة ديمقراطية، جزائر حرة. العصابات من الفريق de وجدة، ال groupe de وجدة يخرجوا كاع العصابات من الاول حتى الاخر، ما نستحقوهمش وما نستحقوهمش يدوروا هنا بالواحد بالواحد. Dégage العصابة، dégage العصابات، الانتخابات ما كانش، الانتخابات ما كانش، dégage العصابة، dégage يا المزورين، يا الخبثاء، يا المسترزقين، يا الخاينين، سرقتوا الاموال الفقراء، سرقتوا الاموال الشهداء، سرقتوا الاموال تاع الذرية. الله ربي يحرقكم ان شاء الله. ما كاش الانتخابات، ما كاش الانتخابات. صلاح يا بابا هو رئيس العصابة، قايد صلاح يا بابا هو رئيس العصابة، قايد صلاح.